بوتين يقرأ القرآن ويترجمه ويتغزل بصحيح البخاري ويوزعه مجانا. زيلينسكي يعاهد المسلمين ويدعوهم للقتال برمضان صائمين، ويريد تخليص أتباع دين محمد مما أسماه قمع موسكو. وهناك على الجبهات، إن التقى الجمعان منهما على الجبهات صاح كل منهما الله أكبر قبل أن يعمل السلاح ببعضهما البعض. فرقتان تتبعان دين الإسلام ونبيهما الرسول الكريم محمد، لكنهما تتقاتلان تحت رايتين مختلفتين لدولتين جارتين، تنحدران من جد واحد وعرق واحد ودين واحد، جمعتهما يوما دولة كييف روس وفرقتهما اليوم حرب ضروس. ليس أغرب ما فيها أنها قامت بين أبناء العمومة، فللتاريخ شواهد على كثير منها كاد أن يفني فيها الأخ أخاه، كما كان للعرب من تلال جثث في حرب البسوس بين أبناء وائل. إلا أن أدعى ما يكون للحيرة في حرب روسيا وأوكرانيا اليوم كيف وجد مسلمون أنفسهم في مواجهة مع مسلمين آخرين على خطوط الجبهة الأمامية لحرب بين دولتين مترابطتين بروابط تاريخية وثيقة منذ مملكة كييف روس، حين كانت كييف عاصمة الدولة الروسية منذ القرن التاسع الميلادي وحتى القرن الثاني عشر. وفي وقت ينتمي أغلبية سكان روسيا وأوكرانيا إلى المجموعة العرقية ذاتها ويعتنقان المذهب الأرثوذكسي، حتى أن الكنيسة الأوكرانية والروسية ظلت موحدة حتى عام 2019 عندما بات هناك كنيسة أوكرانية مستقلة. إلا أن النزاع السياسي والاستقطابات بين روسيا من جهة وأمريكا ومعها الغرب من جهة أخرى بررت حربا بين أبناء الدين المسيحي الأرثوذكسي الواحد والعرق السلافي نفسه الذي يجمع بين الروس والأوكران. لكن يبقى السؤال: ما الذي حدا بأتباع الدين الإسلامي والرسالة المحمدية حمل السلاح للدفاع عن راية فلاديمير بوتين الروسية، أو الموت نصرة لراية فلوديمير زيلينسكي الأوكرانية، خاصة الشيشانيين الذين انقسموا بين مقاتل شرس لجانب بوتين كمؤيد الزعيم الشيشاني رمضان قاديروف، ومن يقاتل مع الأوكرانيين بصفته مواطنا أوكرانيا أو شيشانيا منشقا عن قاديروف. لا تتوقف هنا، لأن في هذا العمل الوثائقي الذي تقدمه لك ستيب نيوز تفاصيل صادمة حول الاحتراب الإسلامي على جبهات روسيا وأوكرانيا، وأصل الوجود الإسلامي في روسيا وأوكرانيا منذ مئات السنين. لينضم هذا العمل لقافلة أعمال وثائقية يمكنك مشاهدتها بمجرد الاشتراك بقناة ستيب وتفعيل زر الجرس. بوتين وزيلينسكي محبا الإسلام. بعد 7 أشهر من حرب ضروس بين روسيا وأوكرانيا المدعومة من الغرب، لم يتوقع أحد أن يتحول المسلمون لبيضة القبان في هذه المعارك. ما حدا ببوتين التقرب منهم، فهو حينا يقرأ القرآن وطورا يدافع عن معتقدات المسلمين عبر إدانة كل من يسيء لدينهم ونبيهم، ويهاجم الغرب الذي يتلطى خلف حرية التعبير ليهين مقدسات المسلمين. كما وصل الأمر به إلى تبني بعض أخلاقيات الدين الإسلامي ومثله، مثل الاصطفاف ضد المثليين واعتباره مخالفا للفطرة الإنسانية. سيد الكرملين لم يتوقف عند هذا، بل خرج بقرار مفاجئ يسمح فيه بطباعة وتداول كتاب صحيح البخاري مع ترجمته وتوزيعه مجانا، وذلك بعد سنين من حظر بوتين نفسه للكتاب الذي اختلف حوله المسلمون أنفسهم. ولا يفوت الرئيس الروسي أيضا فرصة الظهور مع حليفه الوثيق قاديروف ليبين مدى ارتباطه وثقته بمسلم الشيشان والدعم الذي يتلقاه منهم في حربه. وما زال العالم يذكر في بداية الحرب كيف ظهر الرئيس الشيشاني رمضان قاديروف في مؤتمر صحفي هاجم فيه الرئيس الأوكراني، متوعدا بالمشاركة في العمليات العسكرية الروسية، قبل أن يظهر وسط زمرة من القوات الخاصة التابعة له، مع تركيز إعلامي على إشارات إسلامية مثل اللحية التي يطلقها عدد كبير من الجنود، والمسبحة التي ركزت الكاميرات على من يحملونها في أيديهم أو في أعناقهم.
ومع انطلاق أولى المعارك وصلت مشاهد موثقة من مشاركة القوات الشيشانية في الحرب مع أوكرانيا بقوات قوامها 10,000 مقاتل وفق التقديرات الغربية. والتقطت الكاميرات مقاطع لأداء العسكريين للصلاة قبل الانطلاق للحرب. وقد التحمت طلائع هذه القوات بالفعل في المعارك ووقع في صفوفها ضحايا أطلق عليهم الإعلام الشيشاني صفة شهداء. ولا يضيع قاديروف فرصة من دون أن يؤكد ولاءه لبوتين ويعلن عن انتصاراته بمعارك دامية في الحرب، مع توعد زيلينسكي وجنوده بالويل والثبور. رجال الدين المسلمون المؤيدون للكرملين في روسيا لم يدخروا جهدا لدعم قرار بوتين بالحرب، بالنظر إلى أن روسيا تضم نحو 20 مليون مسلم، أي ما يشكل 14% من عدد سكانها الإجمالي، ما جعل بعض مسلمي روسيا يتحولون لطرف فاعل بالمعارك، حيث تناقلت وسائل إعلام ما جرى خلال دفن أحد الشباب الروس في مقاطعة كورتشالويفسكي الشيشانية بعد أن قتل في المعارك، حين أعلن أحد رجال الدين بعد الدفن أن أسرة من أسماه الشهيد ستحصل على 1,000,000 روبل، أي 6,400 دولار أمريكي، إضافة إلى بقرة. أما رجل الدين الشيشاني صلاح مزييف وصل حد اعتبار الحرب الروسية على أوكرانيا جهادا، وأن المقاتلين الشيشان في أوكرانيا يقاتلون لله وللقرآن ولإنقاذ روسيا والمسلمين من رجس حلف شمال الأطلسي. كما يبرز من بين رجال دين قصر بوتين مفتي جمهورية تاتارستان الروسية كاميل ساميح غولين، الذي قال إن الدعم الغربي لأوكرانيا مجرد نفاق، وأن أوكرانيا يسيطر عليها نازيون جدد يهددون كل الأديان والطوائف بما فيها المسلمة. ورغم أن المفتي ألبرت كورغانوف قال في موسكو إنه يأسف لمعاناة الأوكرانيين، لكنه استدرك أن أوكرانيا تحولت إلى أرض لمهاجمة روسيا. وأخيرا رفع صلواته من أجل القوات الروسية والرئيس الروسي. وعلى المقلب الآخر لا يبدو زيلينسكي أقل تحببا وتقربا من الإسلام من غريمه بوتين، فهو من خرج ليدعو المسلمين للقتال في رمضان مع الحرص على أن يتركوا صيامهم، كما خرج ليخطب بالمسلمين ويعيدهم بتخليصهم من قمع بوتين. مفتي أوكرانيا سعيد إسماعيلوف لم يبقى خارج المشهد، بل دعا العالم الإسلامي لدعم أوكرانيا وحث مسلمي بلاده على دعم دولتهم وجيشهم. ووصل الأمر بمفتي أوكرانيا إلى خلع عمامته وزيه الديني وارتداء ملابس عسكرية في أحدث صورة له نشرها على صفحته في فيسبوك. كثير من رجال الدين البارزين الأوكرانيين وجهوا نداء أيضا إلى المسلمين في روسيا وطالبوهم بعدم المشاركة في الحرب ولا دعم نظام بوتين. واستعان أحدهم لدعوته بصورة نشرها على صفحته في فيسبوك لمسجد دمره القصف الروسي. ووصل الأمر بإفتاء رجال دين مسلمين في أوكرانيا بحرمة قتال المسلمين لجانب جيش بوتين وتكفير من يلتحق بقوات بوتين. ومن غير مسلمي أوكرانيا الذين لا تتجاوز نسبتهم 2% في البلاد على الأرض، يبرز من بين كتائب المسلمين غير الأوكرانيين ممن يقاتلون لجانب جيش أوكرانيا كتيبة الشيخ منصور، المشكلة من مقاتلين شيشانيين متطوعين منشقين عن قاديروف، وهي الكتيبة التي لمع نجمها بعد تداول مقاطع فيديو لمقاتلين يحملون صواريخ RPG على أكتافهم ويصرخون بهتافات التكبير قبل أن يطلقوها تجاه القوات الروسية في أوكرانيا. وبحسب قائد هذه المجموعة فإنهم لا يجدون غضاضة بالقتال لجانب عناصر كتيبة آزوف اليمينية المتطرفة الذين تم تداول مقاطع مصورة لهم وهم يغطسون الرصاص بدهن الخنزير بانتظار المقاتلين الشيشانيين، وكل هذا لأن جماعة الشيخ منصور غير قادرين على مسامحة قاديروف الذي تحالف مع موسكو في عام 1999 وعام 2000 وسحق مطالبهم بالاستقلال عن روسيا، ثم طردهم من بلادهم بعد انتصار روسيا بحرب الشيشان. وبعيدا عن هذا وذاك تبرز أصوات مسلمة أخرى مثل عبد الله كوستوكسي أحد رجال الدين السلافيين المنفي من داغستان إلى تركيا بقوله إنه لا يجب على المسلمين الالتحاق بأي جيش لا الروسي ولا الأوكراني، فكلاهما كافر على حد وصفه. المسلمون بالمسلمين.
منذ الأسبوع الأول لدفع روسيا لقواتها نحو المدن الشرقية في أوكرانيا، بدا أن هذه الحرب لن تكون كما حدث في شبه جزيرة القرم عام 2014، حيث ما زالت تواجه روسيا اليوم مقاومة شرسة كانت غير متوقعة من الجيش الأوكراني. منذ ذلك الحين لم تتوقف الأسر المسلمة في القوقاز الروسي كما في أوكرانيا عن دفن أبنائها الذين يقتلون بشكل يومي في المعارك. ومن بين القتلى الأوائل الذين أعلنت روسيا عن سقوطهم الضابط نور محمد الذي قلده بوتين وسام بطل روسيا. ومع اشتداد آوار حرب القتال في أوكرانيا، بات لقاء المسلمين بالمسلمين على الجبهات أمرا اعتياديا، إلا أن هذا لم يعد أي طرف عن عزمه استكمال هذه الحرب في معسكره الذي بدأه منها. ويبدو أن هذا الدور العسكري جعل المسلمين مؤثرين بالحرب أكثر وأكثر، ورغم أن المسلمين خدموا في الجيش الروسي منذ الحقبة القيصرية، لكن دورهم اليوم في حرب أوكرانيا ووجودهم إشكالي، خاصة مع خروج إحصاءات نشرتها إذاعة فري يوروب وليبرتي تحدثت أن نحو ثلث قتلى الجانب الروسي ليسوا سلافيين، بل أكثريتهم بأسماء مسلمة وينحدرون من الشمال القوقازي، ما يعني أن كتائب الشيشان اليوم تحمل وزر الحرب الأكبر وتتبرع للقتلى في أعتى الجبهات وأكثرها وحشية، خاصة بعد أن سارع قاديروف إلى إرسال قوات خاصة إلى أوكرانيا عندما تباطأ هجوم الجيش الروسي على كييف وغيرها من المدن. وقد وصل الحماس بقاديروف إلى دعوة بوتين لعدم ضبط النفس وحسم الحرب سريعا، كما دعا الشيشانيين إلى الالتحاق بالحرب والقتال في الصفوف الأولى كواجب ديني، وهو الحماس ذاته الذي ظهر لدى كتيبة الشيخ منصور التي تقاتل أيضا بأعتى الجبهات، ما يؤكد لقاء مقاتل قاديروف المسلمين بمقاتل الشيخ منصور وجها لوجه، لتثار إشكالية شرعية يقول حولها نخبة من علماء الدين بأن الأصل في الإسلام أن القتال يكون بين المسلمين وغيرهم، لا بين المسلمين بعضهم البعض، حيث تحرم النصوص قتال المسلم للمسلم. ولا أدل على هذا من أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل أكبر الوعيد على تقاتل المسلمين فيما بينهم. وفي الحديث الشريف قول الرسول الكريم: إذا التقى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار. إلا أن الإسلام ترك حالة واحدة لقتال المسلم للمسلم، فيما أجمع العلماء على تسميتها بحالة البغي، وتحدث عندما يرفع فريق من المسلمين السلاح ويبغون على جماعة أخرى من المسلمين، ويشترط لرد البغي بهذه الحالة فشل كل دعوات الإصلاح، ما يجعل قتال البغاة واجبا دينيا حتى يرتدع الباغي عن بغيه ويعود إلى رشده. والدليل من القرآن الكريم بقوله تعالى في سورة الحجرات: بسم الله الرحمن الرحيم: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. صدق الله العظيم. إلا أن النظر إلى الحالة الروسية الأوكرانية يجعل تطبيق هذه القاعدة الشرعية معقدا، إذ لا وجود لجيش مسلم ولا دولة مسلمة، ما يعني أن كل طرف يدلل على مشروعية وجوده بالحرب، لأنه مكلف شرعا بالدفاع عن وطنه سواء من مسلمي روسيا أو أوكرانيا. لكن ارتفاع عدد القتلى من المسلمين ينذر بتمرد إسلامي على الجانبين ربما يأتي قريبا، خاصة بعد أن يعجز كثيرون عن تقديم إجابة شافية حول مشروعية هذه الحرب ومدى الموثوقية برجال الدين المسلمين الذين يجيشون لها من هنا ومن هناك، خاصة مع اتضاح تشابك مصالحهم مع الساسة وتنفيذ أجنداتهم. كل هذا ربما بحسب مفكرين ومحللين يختبر الانتماءات الحقيقية لمسلمي روسيا وأوكرانيا، ويهدد بفتح ملفات قديمة أبرزها الحرب الروسية في القوقاز في التسعينيات. ولربما قد يذكي من قرب وقوع هذا التمرد إطالة أمد الحرب واستمرار تشابك الحرب بين المسيحيين والمسلمين من أصول عرقية وقومية مختلفة وتوجهات دينية مختلفة، وبالتالي
تأجيج العداوات الأيديولوجية والطائفية في روسيا والمنطقة. مسلم روسيا، رحلة عبر الزمن. يمكن النظر إلى مسلمي روسيا وحتى أوكرانيا على أنهم أقلية غير مسيحية يشكلون نحو 15% في روسيا وأقل من 2% في أوكرانيا، إلا أنهم يشكلون أغلبية في حال تم النظر إليهم بشكل منعزل داخل بعض الجمهوريات التابعة لروسيا خاصة، وذلك حيث يتركز العدد الأكبر من المسلمين، وغالبا ما ينظر إلى مسلمي روسيا اليوم ك60 شعبا فرقتهم الأعراق وجمعهم الدين، حيث يشكل المسلمون أغلبية السكان في 7 أقاليم روسية هي إنغوشيا والشيشان وداغستان وقبردينو بلقاريا وقرهشاي وشيركيسيا وبشكيريا وتترستان. كما يمكن اليوم احتساب شبه جزيرة القرم التي سيطرت عليها روسيا عام 2014. وحول حكاية 60 شعبا لمسلمي روسيا يمكن العودة إلى إحصاء عام 1989 في روسيا، حيث اتضح أن أكثر من 60 قوما من الشعوب القاطنة في الاتحاد الروسي هي إسلامية تتوزع على دول مستقلة وأخرى ذات استقلال ذاتي ضمن الاتحاد الروسي، بينما تتوزع البقية على دول الاتحاد الروسي الأخرى كأقليات عرقية أو على شكل قبائل متفرقة في جمهورية أو أكثر. وفي وقت ينتمي غالبية مسلمي روسيا إلى مذهب أهل السنة والجماعة، وينتشر بينهم المذهبان الحنفي والشافعي، يشير التوزع الجغرافي إلى تركز شيعة روسيا في داغستان ومعظمهم من أصول أذربيجانية وتاجيكية. وإذا ما أردنا الخوض في الأصول العرقية لمسلمي روسيا فهم ينحدرون من العرق التتاري، وما زال التتار يشكلون قومية مميزة لها حتى اليوم ضمن جمهورية متمتعة بحكم ذاتي. ويشتهر التتار داخل جمهورية الاتحاد الروسي بأنهم أكبر حامل مشعل الإسلام في البلاد بتعداد يفوق 5 ملايين نسمة. ومن بعد قومية التتار تحل قومية الداغستانيين بحيث يفوق تعدادهم 3 ملايين نسمة، ثم يأتي بعدهم المسلمون الشيشان والبشكير والشركس. وبفضل اعتبار روسيا أكبر تجمع للمسلمين في أوروبا بواقع عدد مسلمين يتجاوز 20 مليونا ويصل ببعض الإحصاءات 25 مليونا، إضافة إلى ميزة أن مسلميها ليسوا مهاجرين بل سكان أصليين اعتنقوا الإسلام قبل آلاف السنين وحافظوا على إسلامهم حتى يومنا. ولهذا تتمتع روسيا بدور العضو المراقب في منظمة المؤتمر الإسلامي، وهو أمر يدعمه التزايد المستمر لأعداد المسلمين في روسيا بنسب كبيرة جراء ارتفاع نسبة الخصوبة في صفوفهم وهجرة كثير من مسلمي آسيا الوسطى إليها، في وقت تشير تقديرات غير رسمية إلى أن نسبة المسلمين سترتفع في روسيا لتمثل 30% من مجموع السكان خلال السنوات 10 المقبلة. يبدو أن الحضور الإسلامي اليوم يمثل ما هو أكثر من عدد المسلمين، حيث يمكن مشاهدة ولمس كل ما يدل على الوجود الإسلامي في قلب العاصمة موسكو، إذ يكفي الدخول لأي محل تسوق لمشاهدة المنتجات الحلال على الأرفف، خاصة وأن العاصمة تحتوي على محال مخصصة لذبح المواشي على الطريقة الإسلامية، كما تغص موسكو بالمطاعم الإسلامية التي تقدم فقط الأطباق الحلال. ومن الطبيعي رؤية أنواع الأقمشة الخاصة بالحجاب في المحلات. فما هي قصة الإسلام في روسيا؟ وما علاقة فتح فارس؟ في وقت يعتقد كثيرون أن الوجود الإسلامي في روسيا ناتج عن انتقال حضاري ووصول التجار المسلمين إليها ما بعد الحقب الأولى للإسلام، إلا أن الحقيقة التاريخية تؤكد أن روسيا وما حولها من أولى المناطق التي وصلتها الدعوة الإسلامية في مراحلها الأولى، مباشرة بعد انتصار الجيوش الإسلامية على الدولة الساسانية في بلاد فارس. وبحسب مصادر التاريخ فإن عام 18 للهجرة شهد الفتح الإسلامي لأذربيجان، قبل أن يتوغل المسلمون في داغستان عام 22 و23 للهجرة. وبعد نحو 10 أعوام، أي في عام 32 للهجرة، فتح المسلمون دربند التي يسميها المسلمون باب الأبواب قبل أن ينسحبوا منها، ثم عادوا لفتحها مجددا عام 38 للهجرة،
ما فتح جميع بلاد القوقاز أمام المسلمين. وإذا ما تم الحديث بالتاريخ الميلادي يمكن الإشارة للقرنين السابع والثامن للميلاد، عندما بلغت الفتوحات الإسلامية منطقة شمال القوقاز وآسيا الوسطى منتصف القرن السابع. ومع مطلع القرن الثامن تمكن المسلمون من توحيد جنوب القوقاز وما وراء النهر تحت سلطتهم. وعند الحديث عن علاقة روسيا بالإسلام لابد من التطرق إلى الشعب البلغار والقبيلة الذهبية، إذ توثقت علاقة روسيا بالإسلام في عهد سطوة الدولة المغولية، حين غزت روسيا في القرن الثالث عشر للميلاد ووصلت إلى بلاد البلغار. ولم تفلح المقاومة الطويلة التي خاضها الروس ضد الغزو التتاري، إذ تمكن المغول من تأسيس دولة قوية وأطلقوا على دولتهم اسم القبيلة الذهبية. ومع حلول القرن الرابع عشر ظهر الدور الكبير للطرق الصوفية المتضمنة القادرية والنقشبندية في ترسيخ الإسلام شمال القوقاز. وبحسب عديد المراجع التاريخية تمكن دعاة تعود أصولهم لداغستان من لعب أدوار مهمة ومركزية في نشر الإسلام خاصة في أنغوشيا والشيشان. أما المدن والمناطق الساحلية على البحر الأسود فقد عرفت الإسلام جراء الطموحات التوسعية للدولة العثمانية التي وصلت حتى شبه جزيرة القرم. وقد وصل الأمر بمسلمي روسيا وخاصة شعب البلغار من أجل تثبيت الإسلام إلى إطلاق ما يسمى بمبادرة ملك البلغار في أواخر القرن العاشر للميلاد، المتمثلة بدعوة الخليفة المقتدر لإفاد بعثة مهمتها نشر الإسلام والتعريف بأصول الدين الإسلامية والرسالة المحمدية داخل بلاط الملك، إضافة لبناء مسجد وإطلاق عملية دعوة واسعة للإسلام في كل بلاد البلغار. روسيا المسلمة لولا رشفة خمر. ما زال مسلمو روسيا يعتبرون عام 922 ميلادية نقطة تحول بتاريخهم، حين أصبح الإسلام دينا رسميا في دولة فولغا بلغاريا التي تقع أراضيها ضمن روسيا الحالية، وذلك قبل نحو 66 عاما من اعتماد المسيحية الأرثوذكسية دينا رسميا لأوكرانيا، إذ إن القرن العاشر الميلادي حمل حينها ما كاد يجعل روسيا اليوم دولة مسلمة من بابها لمحرابها، عندما قرر الأمير الروسي فلاديمير العظيم التخلي عن الوثنية واعتناق ديانة جديدة سماوية تمكنه سياسيا من تثبيت حكمه والسيطرة على شعبه. آنذاك أراد فلاديمير التعرف على كل الديانات السماوية، اليهودية والمسيحية من كاثوليك وأرثوذكس والإسلامية، ليختار منها ما يناسبه. ولأن قسما من الشعب الروسي كانت تؤمن بالدين الإسلامي أصلا، طلب الأمير فلاديمير العظيم من البلغار إرسال رجال دين يشرحون له مبادئ الدين الإسلامي، كما طلب من دول مجاورة إرسال المبشرين اليهود والمسيحيين الكاثوليك والأرثوذكس. وبحسب مصادر عدة فإن اختيار فلاديمير العظيم كاد يقع على الدين الإسلامي جراء شدة إعجابه بالرسالة المحمدية، إلا أن تحريم الإسلام للحم الخنزير والخمر حال دون إقرار فلاديمير العظيم الإسلام دينا لروسيا حينها، جراء تعلقه الكبير بشرب الخمر وأكل لحم الخنزير، لينتهي المطاف بالأمير الروسي القوي حينها إلى اعتماد المسيحية الأرثوذكسية دينا رسميا بدلا من الإسلام. وفي العهد القيصري لروسيا لم يمثل المسلمون للقياصرة إلا ورقة سياسية، حيث حرصوا دائما على استقطاب رجال الدين والنخبة من المسلمين بهدف السيطرة على هذا العنصر من النسيج الروسي وجعله دائما تحت الرقابة للحيلولة دون وقوع أي ثورة إسلامية شعبية قد تعكر صفو القياصرة، حتى وصل الأمر ببعض القياصرة جمع جميع أتباع الديانات السماوية بمن فيهم المسلمين للتعهد أمام الله ورسوله، ويقسمون على الإنجيل والتوراة والمزامير والقرآن بأن يكونوا موالين للإمبراطور وأنه ولي أمرهم ويحرمون الخروج عليه. ومع تنامي قوة الدولة العثمانية واتضاح مراميها التوسعية نحو كل أوروبا، بدأ التوجس الأوروبي عموما من كل عنصر إسلامي قد يشكل تحالفا مع الإمبراطورية العثمانية، ومن بينها روسيا التي بدأت تتحول بسياساتها حيال المسلمين، حيث شهد مطلع القرن الثامن عشر أولى إرهاصات هذا التحول عبر التضييق على المسلمين والتشديد عليهم حينها، واتباع سياسة الترغيب والاحتواء
واستقطاب النخب الإسلامية التي كانت تمثل يد القياصرة في التحكم بالمسلمين وتطويعهم، قبل أن يزداد اهتمام قياصرة روسيا بالسيطرة على المسلمين عقب ضم منطقتي القرم وكوبان اللتين تحويان أغلبية إسلامية إلى الأراضي الروسية. وفي القرن التاسع عشر لم تمر محاولة روسيا فرض سيطرتها الكاملة على شمال القوقاز بدون عواقب، إذ اندلعت الحرب القوقازية التي أدت لتوترات هي الأكبر في التاريخ بين مسلمي روسيا والدولة الروسية. ومع نجاح الثورة البولشوفية الشيوعية عام 1917 لم تنتهي معاناة المسلمين، حيث بات لزاما عليهم التوفيق بين معتقداتهم الدينية والشيوعية الملحدة، إلا أن هذه المحاولات اصطدمت بحاجز البون الشاسع بين الفكر الإيماني الغيبي والفكر المادي الماركسي، لتفشل محاولات مفكرين مسلمين كثر لإيجاد نقاط التقاء بين الإسلام والماركسية، على رأسهم المفكر مير سعيد سلطان غالييف، إذ كان حينها عضوا في الحزب الشيوعي وألف نظرية الشيوعية الإسلامية، وهي نظرية كان مصيرها السقوط فورا مع إجماع المسلمين الذين كان عددهم كبيرا وبالملايين تحت حكم القياصرة في روسيا، على إنشاء عدد كبير من الأحزاب السياسية التي استخدمت شعارات إسلامية، أشهرها حزب اتفاق المسلمين الذي كان يدعو إلى رفع منزلة الدين الإسلامي وتوحيد صفوف الشعوب الإسلامية مع بقائها ضمن روسيا، إلا أن هذه الأفكار الداعية للبقاء ضمن الدولة الروسية والاعتزاز بالدين الإسلامي والمواطنة في روسيا بالوقت ذاته لم تقي المسلمين التعرض لعمليات استهداف وهجمات ضدهم وتهديد بالتطهير العرقي والديني والإبادة الجماعية. وبحسب مراجع فإن كل الحقب التاريخية لروسيا شهدت مثل هذا النوع من الهجمات، سواء بالمرحلة القيصرية أو السوفيتية أو حتى الجمهورية. ورغم أن أصابع الاتهام كانت توجه لتحريض تقوم به الكنيسة الأرثوذكسية، إلا أن أي إثبات لم يكن تقديمه على هذه الشكوك، كما أن المسلمين كانوا حذرين من الانجرار خلف حروب على أسس دينية أو عرقية، رغم أنهم كانوا يلمسون بعض الأحيان عداء لهم حتى في خطابات سياسيين روس، بينهم آخر رؤساء الاتحاد السوفيتي ميخائيل غورباتشوف، عندما قال عام 1988: إن أي حرب تخوضها روسيا ستكون باسم الإنسان الأبيض ومباركته، ويجب أن تتخذ صورة الحرب الصليبية باسم المسيحية. وبالنظر إلى الفترة السوفيتية فيبدو أنها كانت الأشق على مسلمي روسيا، جراء تنظيم القيادة الشيوعية المركزية حملات فكرية ضد الإسلام ومؤسساته، إذ لم يحل عام 1924 حتى ألغت القيادة الشيوعية للاتحاد السوفيتي المحاكم الشرعية ومحاكم الأعراف وجميع المدارس الدينية الثانوية والابتدائية والكتاتيب، وكان عددها في ذلك الوقت 15,000 مؤسسة. ولم تتوقف طيلة الحقبة السوفيتية حملات ديموغرافية استهدفت المسلمين في محاولة تهجيرهم قسريا من مناطقهم لتوطين غيرهم. ومع استمرار الاتحاد السوفيتي نحو 3/4 القرن لم يتمكن خلالها المسلمون من ممارسة عباداتهم أو شعائرهم، ما أدى لظهور أجيال من المسلمين محرومة من تعلم مبادئ الإسلام في المدارس القرآنية والكتاتيب، وهو ما جرى استرجاعه تدريجيا بعد سقوط الاتحاد السوفيتي. واليوم بعد أكثر من 3 عقود على انهيار الاتحاد السوفيتي عادت نظم الإدارات الدينية للمسلمين للنهوض، وبات للمسلمين في كل دولة أو تجمع مسلمين بروسيا مجالس إفتاء مستقلة، قبل أن ينضم معظمها إلى مؤسستين متنافستين هما الإدارة الدينية المركزية للمسلمين في أوفا ومجلس المفتين في موسكو. ورغم أن بوتين لم يناصب المسلمين يوما العداء، لكنه لطالما كان من المحذرين مما يسميه الإرهاب لمتطرفين إسلاميين، وقد وصل به الأمر للتضييق على مؤسسات إسلامية ومنع طباعة وتداول كتب إسلامية عدة، بينها صحيح البخاري الذي عاد مؤخرا ليس فقط ليسمح به بل يترجمه ويوزعه مجانا، ما يؤكد حاجة روسيا كما أوكرانيا لخطب ود المسلمين بأي طريقة كانت، لأن أبنائهم
باتوا بيضة القبان في أكثر الجبهات احتداما بمعارك طاحنة.